صباح الخير حبوباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. سمحولي ولا كان عندي ظروف، toujours نقول لكم نولي لكم بقوة، mais وعدتكم وما وليت لكمش، mais سمحولي ولا غالب كانوا عندي ظروف، mais الحمد لله فوتهم وديتكم بهذه la vidéo. ان شاء الله تكونوا ملاح. مرحبا بمشتركات جداد، مرحبا بمشتركات القدام الاوفياء. هذا الفيديو يا البنات شحال عنده وهو في الجالوري وما مونتيتوش، ما نكذبش عليكم، parce que قلت لكم كان عندي ظروف وعندي des vidéos زوج واحد اخرين، mais ان شاء الله نمونتيهم ونحطهم لكم ونولي لكم ان شاء الله باذن الله. شجعوني برك بال like تاعكم و partagez لي la vidéo ال maximum، وتاني ال commentaire الشباب اللي يزيد يقويني ويشجعني. كيما راكم تشوفوه دوكا وقت الكرومبيط، كيما راكم تشوفوه هنايا درت des boules تاع كرومبيط. ما نكذبش عليكم البنات، ما كاش كيما اليد، genre ديري هذيك la farce باليد، ما كاش منها زعما اللي يقولك ديري بالفرشيطه ولا بالمغرف، ما كاش كامل منها، لازم باليد باش تشكل بوليه باش تشد روحها. من بعد نرمدوهم في الفارينه ونقلوهم. هاكو شتو déjà واش درت، هذاك dinde hachée درت له شوية توم، فلسه توم، ودرت له شوية بصل وشوية معدنوس وحمستو bien sûr، ومن بعد درتو لداخل. وهنا كيما راكو تشوفوا وخدمت la sauce rouge كيما راكو تشوفوا، فرشتها في البلاطو اللي حنديرو في ال four، ودرت هادوك les boules، درتهم فرشتهم كامل. كي يا البنات ماشي تقولوا زعما يجي يابس ولا، بالعكس يجي يتقرمش، تقولوا اكو تاكلو في l'éponge، on dirait pas. كاين اللي يقول بزاف يبس، ما يبس ما والو، بالعكس الفرينة تزيد طرية. وهنا فرشتهم كامل كيما راكم تشوفوا بهذا الشكل، كيما تقول ام وليد بهذا الشكل. البنات راني مقريبيه، قاسني la grippe، شكون اللي راهو كيما انا؟ ادعوا لي بالشفاء. كيما شفتوا هنايا خدمت la béchamel، la béchamel من داري نخدمها معاكم، وفرشتها. ما كان عندي ni fromage ni والو، اللي عنده الفرماج ولا يزيد يدير لداخل fromage portion ولا fromage râpé من الفوق، ولا تقدري ديريه لداخل تاني كيما تحبي. كيما يقولوا هذه الحاجة اختياري ليك، تقدري ديريه ب viande hachée، ديريه بال thon اذا ما عندكش thon برك، ماشي sauce ال thon تاع الزيت. وهنا كيما راكم تشوفوا دخلته الكوشة. سمحولي البنات راني مغلوقه. وهنا كنت ندير في les stories، c'est pour ça اللي خرج الفيديو هكذا. وهنا كي طاب شوفوا، ماشي تقولوا درت له الفخاماج، جاي شاهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. جربوه ما تندموش. اللي ما يحبش الكرومبيط، ولادكم ولا رجالكم ولا فاميلتو، جربوا هذه الطريقة والله يا البنات ما تندموا. انا راجلي ما عنده حاجة فيه، mais كي داق هذه الطريقة جات بزاف شابه، قال لي جا بزاف بنين. ما نكذبش عليكم انا تاني ما عندي حاجة فيه، mais كي نعرفوا الفوائد تاعو وفي من يفيدنا ولا غير تولوا تاكلوه. كيما راكم تشوفوا هنا طبق التقديم، la sauce شربت، انا نحبها هكذا واللي يحبها خفيفة شوية يخليها. وهنايا كنت نزين فيه بشوية معدنوس، وكانوا عندي حبيبات زيتون قطعتهم ودرتهم من الفوق كما راكم تشوفوا. وشهيه طيبة وشهيتكم بالجنة، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش البنات تدعموني بال j'aime وال commentaire، شجعوني به باش نولي نحط لكم les vidéos، و bien sûr بارطاجوه لي فضلا وليس امرا. وهنا نقول لكم مع السلامة، bye bye.